وما كلها موحلة دق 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 بدنا نشوف الدنيا سحلة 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 دق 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 بدنا نشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق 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 استنى تعطل النحلة طابورة كحلة أسلى طيار ورمالها تعجب الرحلة صيادين الحدود وملكي تجرب لا تحوم بين بلاد الهود يما خلوني بنتي قامت تموت وحكم هناك الراجة واللي جاسي باللاهوت نحب نشد الرد ونقلب المناظر نقلب ونجي من هنا يما ما نحب نعيش الأحياء بالموت وفاطمة ولد الزهرة بنتي خاطب له ريوس الرجالة مايلة رسل في الطقنام وبنتي خالد خاطم مايلة ولاد الحومة إخوة كنا مجايلة تعرف العينين بالخيمين كل ستفايلة حبوا يشوفونا كيف السيلة ومربط تجيبه وخربوا السكينة مسيلة يحبوا في بري ما عندك عايلة عيشوا في انتقام حكموا ولاد المتحيلة يحبوا خايب على الوجود ساكت على حق الصورة دي اللي يحبوا موجود يما اجري وناكس على تعلى الجود خلى اولاد الحومة قطعة تعمل حدود ايده في دفك مربوط واصبع طيب وجي تكلا للشعشات يما حبوا قاعد في زنجان مرفوض والمستقبل تشوف فيه متعدي بحثك وقالوا لي لا لا غيروا في بلدي غمة هذا وانتي شايفه